السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أحسن حال وأحوال. نوجد نحضر معكم كريم أوبور يعني الأصلية اللي كنحضروا بها كذلك أوبيرا بزاف ديال لي كاطو نتاع كريمة الزبدة أو كريم أوبور. غادي نمشيو كريم أوبور الطريقة اللي كنحضروها إن شاء الله. والمقادير بالنسبة للمقادير عندنا هنا بودر فاني واحد الملعقة صغيرة، عندنا كذلك 550 غرام تاع الزبدة تكون بدرجة حرارة الغرفة وتكون ممتازة، تقدروا تخدموا بها عادية، تقدروا تخدموا يعني نص عادي ونص سبيسيال، داكشي كيبقى الاختيار ديالكم. عندي هنا 4 ديال أصفار البيض وبيضة واحدة كاملة. عندي كذلك قهوة يعني جوج ديال نسكافي أو نسكافي وحدة دوبتو الماء يكون سخون نغليوه ندوبو فيه هذيك نسكافي. عندي كذلك هنا واحد 15 غرام ديال الزيت، هاد 15 غرام ديال الزيت اللي درناها يعني كاملة زبدة عادية. عندي هنا السكر 250 غرام ديال السكر، وعندي 87 غرام ديال الماء غير من الروبيني. نمشيو للطريقة ديال التحضير. بالنسبة للطريقة ديال التحضير ندير نشعلو النار تكون مهيلة يعني ناقصة بزاف، كنديرو فيها الماء والسكر في كاسرونة ديال النحاس أو ديال يعني الانوكس، من الأحسن تكون ديال النحاس، مكانش ديال الأحسن ديال النحاس ديرو في كاسرون. وغادي نخليو هاد السكر يعني هاد السيرو ديالنا اللي هو السكر والماء نخليوه يوصل 117 درجة، وغادي نديرو يعني نضربو داك صفار البيض وداك البيضة كاملة. ملي نضربو داك صفار البيض ديك البيضة كاملة يعني خطرة وحنا نضربوهم بضراب يعني كهربائي، شنو غادي يوقع لداك السيرو غادي يكون وصل 120 درجة أو 121 درجة صافي. أنا كنشد داك ميزان الحرارة ديالي، ملي كنشوف السيرو واش طاب ولا مازال، كي نشوفوه وصل 117 درجة غادي نضربوه. بغيتو ديروا قضية أخرى عاوتاني توصلوا حتى 120 درجة يعني إلا مكانش اللي يعاونكم، أو تقدروا ديروا غير بوحدكم كيما أنا خدمت بوحدي، تقدروا عاوتاني تخليوه يعني يوصل 120 درجة و 121 درجة وتطفيو عليه البوطة وتمشيو تضربوا داك صفار البيض بضراب كهربائي أو الباطول ولا كانت من الأحسن صافي. انا نخدم معكم غير بالدراب يعني. هاد الطريقه الثانيه اللي ما عندوش مزال الحراره يدير شويه ديال الماء في صبعو ولا عطاه داك السيرو ولا كويره يعني راه طاب شي واحد الكويره اللي عطاها لي انا ها هو طاب، او نديرو ملعقه ولا عطاتنا واحد الخط مقطع راه مازال ما طابش، عطانا خط متصل ما كيتقطعش راه هذاك هو طيابو. وهنا كذلك الطريقه الثالثه غادي نشدو واحد الملعقه صغيره نهزو فيها واحد شويه ديال السيرو نخليوه جانبا يغيبر شويه في ساعه كيبرد دغيا كيبرد وكنشوفو ولا تكور صافي راه طاب صافي. هادي بالنسبه لي ما عندوش مزال الحراره ومن الاحسن يكون مزال الحراره يعني الكلمه اوبور يعني تبان يعني تبان سهله ولكن في نفس الوقت راها صعبه صافي. علاش السيرو خصو يوصل للطياب ديالو صافي. السيرو ضروري يوصل للطياب ديالو، ما يكون ناقص في الطياب ما يكون زايد. انا بالنسبه للسيرو انا طفيت عليه يعني خليته وصلت حتى الدرجه ديالو طفيت عليه. بالنسبه هنايا البيض غادي نضربو شويه يعني يطلع واحد شويه، غادي نزيد السيرو بحال الخط غير بشويه بشويه صافي. وانا كنضرب نشد داك الصفار البيض نضربو شويه، ومرة ملي كيضرب يعني اللون ديالو يتغير شويه داك الصفار البيض يعني اللون ديالو يتغير نزيد السيرو بحال الخط وانا كنضرب بالباطور في نفس الوقت. وكريمة الزبدة ما شاء الله كنحضروا بها بدا كاطو اوبيرا يعني شي كاطو نتاع الزبدة فيها بزاف يعني كيك ديزاين بزاف ما نحضروا فيها ان شاء الله. كنخويو شويه بشويه انا عطيتكم هنا هاد لا باس سميتها اباراي ابوم. ما معنى اباراي بوم؟ كندير صفار البيض بيضه كامله، كاين اللي كيدير البيض كامل كاين اللي كيدير صفار البيض كل واحد شنو كيدير صافي. كاين اللي كيخلط يدير صفار البيض والبيض كامل خطره وحده. انا هنا درت 4 ديال اصفار البيض وبيضه كامله وحده صافي. بالنسبه اباري بوم شنو كتعني؟ صفار البيض كنزيدو عليه السيرو كتسمى هاد الاباري اباري بوم. هادي هي لا باز ديال كريمو بور كيما نقولوا بحال الركيزه ديال هاد الكريمه اللي هي اباري بوم ضروري من ديك اباري بوم صافي. السيرو وصل 118 درجه او 117، نضربو داك صفار البيض شويه نزيدو عليه السيرو بحال الخط غادي يكون وصل 120 درجه او 121 درجه ونضربو هكا. بالنسبه هنايا
ما خصنيش نضربو بزاف يعني حتى يبرد. بالنسبة للسير باش نعرفو طاب كيعطيني واحد الخيوطة في الجوانب، يعني خيوطة في الجوانب، يعني واحد الخيوطة ديال السكر دير بحال العش في الجوانب بلي راه طاب. كانت عندنا الزبدة هنا عادية، دابا راه الصيف ولكن في المشتا كانت الزبدة تكون بدرجة حرارة الغرفة، يعني نحيدوها من الثلاجة ونخليوها واحد الساعة يعني على برا ودرجة حرارة الغرفة. كذلك الزبدة السبيسيا كانت باردة حتى هي نخليوها، ولكن فوق الصيف شنو كيوقع، يعني الزبدة أصلا كتكون مطلوقة ضروري منخليوها تبرد في الثلاجة واحد شوية تشد راسها صافي. عاد نخدموها، كان زبدة سبيسيا غادي تخدمو بها، هاد لاباري ضربنا هاد البيض والسكر نخليوه يبرد، عاد نزيدو زبدة سبيسيال كيما راكم تلاحظوا في الفيديو. كان زبدة عادية شنو كندير، كنضربو يبرد غير شوية، ما يخلوش يبرد بزاف كاع، يبرد غير واحد شوية يدفى، ونزيدو لك الزبدة العادية. كان زبدة سبيسيال نخليوه يبرد تماما، تيبرد مزيان داك لاباري ابون تبرد مزيان، نضربو حتى تبرد مزيان تولي باردة، عاد نزيدو الزبدة مورسو بمورسو ونضربوها حتى طلع، يعني حتى تضاعف الحجم ديالها صافي. غتقولي انا بغيت نحضر مثلا، انا هاد الكريم بول حضرناها الاوبرا، انا خدمت بها اوبرا. نتوما يعني اوبرا كتجيب الكافي، نتوما تقدروا هاد الكريم الزبده مثلا براني، يعني الكريم اوبو ديروها مثلا براني تزيدوها املو ها هي ولات براني. مثلا كريم اوبور مثلا فاني، شنو غادي ندير لها غير الفاني فقط، ما دير لها برانيني. براني هو املو تاع اللوز صافي اللي ما عارفش. يعني كانت بالقهوه كديروا يعني كريم اوبور كافي، كريم اوبور فاني، كريم اوبور مثلا براليني، وهي غادية هكا صافي. كنضربوها هكا مزيان، نبقاو معاها كنضربوها مزيان حتى طلع تمام. باش نعرفوها طلعت، الخليط ديالنا غادي يبيض ويعقد ويشد في راسو صافي. اخر حاجه شنو غادي نزيد، وضروري ما نكرت الجوانب ونولي نضرب ضروري. انا كيعقدت ما شاء الله. دابا عاد نزيد القهوه ديالي، يعني اللي بغى يدير قهوه معصوره يقدر يدير قهوه معصوره. بالنسبه لك زيد 15 غرام ديال الزيت هنا من طلعت هنايا، ما نولي نزيد نضربها نزيد الزيت باش تعاوني في الطلوع، في نفس الطلعه غير نص طلعه. وهذه كريم بول اللي حضرنا. بالنسبه للزيت نزيدوها في هاد اللحظه، في هاد اللحظه ونوليو نضرب صافي باش تعاوننا في الطلوع. لا كانت زبده كامله عاديه، كانت سبيسيال ما تحتاجوش الزبده، الا فصل الشتاء تحتاجو واحد شويه ديال الزيت فقط صافي. هنا زدت يعني بودر فاني وضربت مزيان حتى طلع. اللي بغا يزيد كذلك اروم تاع البندق يقدر يزيد واحد شويه، يعني المذاق كيبقى حسب الاختيار ديالك صافي. نضربوها حتى طلعت شد راسها. دابا نزيدو يعني القهوه ديالي ونخلط يعني غير دوزيام. وفوق السير ملي كنكونو نخويو السيرو على صفار البيض شنو كنديرو فيتاس برومي، ونخلطو مزيان تنكملو السيرو ونخليوه يدور شويه، عاد نديرو طروازيم نضربوه مزيان. ومنين نبغيو نزيدو الزبده كذلك غادي نولو الفيتاس نديرو غير برومي، نبقى نقصو نضرب تنكمل الزبده ديالي ونشوفها، يعني نبقى نضرب تنشوفها شدت راسها شويه، عاد ندير طروازيم ونضربها حتى تطلع مزيان صافي. نتمنى هاد الدرس يكون مفهوم، وهذه هي الكلمة اللي حصلنا عليها، ونتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا بارطاج والدعم ديالكم ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، ومرحبا بالجميع.